اي معلم، لا نحن بالغرفة بس اثنين، هي غرفة لشخصين. في صوت؟ لا مو من هذا، من الجيران. لا احنا رواق. ماشي ماشي. ابو عزيز. ها اخوي. لو سمحت تعال محلي واعطيني محلك. ليش؟ في منام اليوم هون بدي احضره ضروري. منام؟ ايه ضروري. هون؟ ضروري. ما فيك تحضره هون. لا لا بعد امرك، خلي لي اياه، خلي لي اياه. اللهم ثبت علينا العقل والدين. نور والله مو منطق، يعني انت ما بينعاش معك حدا بيحط ثيابه هون يا زلمة على البيانو، مدري على الطاولة هاي، حدا بيحطها هون؟ وين بدي احط لك؟ على المكيف يا زلمة، طيرها هيك لفوق، خلينا نطيرها. هلا ارجع حطهم على المكيف وحط هاي هون فوق راسك، خلص اي خليها للصبح. ابو عزيز حسبة سريعة اترك من ايدك. يا روحي. بيتي احلى للفندق هون؟ والله بيتك. بيتي احلى. 700,000 الليلة هون، تمام؟ هي 700,000، حلو؟ نعم. ضرب 360 65 يوم، انا لو منيم كل نهار رفيق عندي وياخذ منه 700,000، تمام؟ ايه. بيطلع الرقم 255,500,000. يعني كان كل سنة اشتريت بيت. والله مشروع. تروح تنام عندي بكرة؟ 300,000؟ اتكلنا على الله. يا رب. خلي لي اياك.